السلام عليكم. اليوم غندير معكم تيراميسو اللي هو كيجي زوين وبنين وساهل وما كيتكلفش واحد المصاريف اللي هي كثيرة بزاف. اول حاجة كناخذ نسكافيه جوج معالق كبار بحال هكاك، وكندير واحد كاس ديال الماء واحد شوية السكر ماشي بزاف، وكنديرو يسخن فوق البوطه واحد شوية وكنحيدو. هنايا كناخذ الكريمة، انا عندي الغبرة ديال الشونتي الغبرة. من الاحسن نتوما يا الا كانت عندكم الكريمة السائلة ديروها، انا كتواجد عندي في الفريكو لحقاش درتها. المهم كناخذ sachet واحد وكندير واحد السيترو ديال الحليب، كلشي كيكون بارد في الثلاجة ما كيكون سخون. دائما الكريمة ملي كنبغيو نديروها زعما التجربة الواحد اللي دائما كيدير راه خاصها تكون باردة باش غير كطلع لينا دغيا بالزربه. وغادا ندير نص كاس ديال الحليب غبرة ولا كاس، المهم اللي عندكم ديروه. وعندي هنايا واحد الجبن بحال هكا، هي بواطه ديال الجبن و sachet واحد ديال ال vanille. غادا نطلع الكريمة، انا كلشي كنديرو بارد في الثلاجة، حتى هادوك اللي كنطرب بهم اللي كيدير ال batteur حتى كديرهم الثلج في الثلاجة، كنديرهم تحت في الثلاجة. وغنطلع الكريمة ديالي، ما غاصاش تبقى الكريمة نطلعوها بزاف بحال الشكل اللي غنديرو بحال غنديرو حلوة la crème ولا شي حاجة. ما كتكونش، كتكون شوية واحد شوية ماشي جارية كي غنقول لكم، المهم ما تكونش عاقده بزاف وصافي. هنا طلعت الكريمة ديالي، غادا ندير البواطه ديال الجبن و sachet ديال ال vanille. اي نكهة بغيتو ديروا نتوما، اي بغيتو ديروا اي حاجة تقدروا ديروها. اي جبن بغيتو ديروه بحال الكفروم. كاين واحد ياغورت اللي هو بحال الشكل ديال الجبن. هاد علاش انا درت الجبن؟ كيجي زوين، كل واحد شنو كيبغي يدير على قدر المستطاع ديال اي واحد، ولكن النتيجة راه كتجي زوينة في الاخر. المهم يكون غير جامد مزيان وتجي بنين، راه كيجي زوين. كاين اللي كيدير البيض، كل واحد هو اصلا في الاصل ديالو كيديروا البيض، ولكن البيض كيجي شوية بواحد المذاق فيه. المهم الجبن ومع الكريمة كيجي واحد المذاق اللي هو زوين، يقدر اي واحد يبغي ياكله. ما بين المالح والحلو كيجي واحد المذاق اللي هو رائع، الحق يتقال، كيجي واحد المذاق اللي هو زوين. وغادي نديرها غير واحد شوية، نخلط الجبن مع ديك الكريمة ونحبس صافي، ونبدا نصاوب في ال dessert ديالي، نوجدو في ال moule اللي انا غادا نديرو. نتوما بغيتو ديروا داير اللي عندكم ديروا طويل اي حاجة. انا كنت شاركت معكم شحال هذا، كنت درتو بسكوي بهذا ودرتو في الكيسان، حتى هو كيجي، حتى هو داك الشكل ديالو كيجي زوين. هنايا غادا خديت عليا هذا بواطه ديال هذاك جوجات، هي كيكونوا فيها جوج هذا ديال البسكوي، تقريبا فيها شي 24 وحيده، فيها شي 24 يمكن. المهم كناخذها كنديرها في ديك النسكافيه اللي انايا سبقت ووجدتها هي الاولى، خليتها على جنب. وكندير طبقه كنديرهم في هذاك القهوة، كنغتصبر واحد شوية وكنهزهم بالفرشات، وكندير ديك الكريمة الطبقة الاولى. ولا بغيتو تفرشوا الكريمة هي الاولى من الاحسن، كما بغيتو ديروا لي ديروا ليه. المهم النتيجة كتجي في الاخر مزيانه. غير هواية انا كنت درتو الصباح وحطيته في العشية. بالاحسن الا بغينا نديرو تيراميسو بحال هكا وتشهيناه، بالاحسن نديرو قليلتين قبل ولا ليلة قبل، لحقاش قد ما عقاد وقد ما جمد في الثلاجة ودار سميتو راه كيجي بنين وكيجي زوين بزاف. صافي دابا غادا ندير الكريمة من الفوق الطبقة الثانية، وغادا ناخذ واحد هذاك اي حاجة عندكم بحال هكا غير تقادو من الفوق باش ما يبقاش حتى شي حاجة عوجه ولا، تنقاد غير ال moule الكريمة نقاده مزيان ونديرها في الثلاجة. يا اما بغيتو ديروها في الفريغو ولا لتحت، المهم تجمد. انا درتها غير في الثلاجة، خليتها غير لتحت، ولكن كما قلت لكم من الاحسن يبات. غادا نغطي عليه، انا عندي هذا ال moule هذا بالغطاء، غادا نغطي عليه وغادا حتى يجمد ليا هاد الكريمة. وعاد غادا ندير داك الشوكولاتة غبرة. انايا ما تصورت الفيديو، صحاب لي واش كنصور فيه، كناخذ غير واحد الغريبي بحال هكا صغيور وكندير فيه داك الشوكولاتة غبرة وكندير من الفوق عادي بحال داكشي شي عشوائي، ماشي زعما كاينه شي حاجة. حتى كينشف، حتى كيبس الكريمة كتجمد. الا درناها وهي باقا فازقه، هذاك الشوكولات اللي غنديروه ما غاديش يبقى يبان بحال هكا كاينه، غادي يولي فازق. المهم التيراميسو كيجي زوين بنين بزاف. انايا قدمته جاو عندي شي ناس بحال هكا وحطيته ليهم بحال هكا، راه كيجي زوين. اللي شاف الفيديو ديال اليوم يديروا ليا like، شجعوني باش دائما نبقى نصور معكم حاجات اللي هي زوينة قد ما كانت المشاهدة والتشجيع ديالكم. انا نبقى نصور معكم ان شاء الله، نتلاقى معكم فيديو جديد ومع السلامة.